السلام خوتي، تحياتي لكم، مرحبا بكم خوتي. بغيت نوصل واحد ال message، message رياضي في هذه السنة ديال اقتراب من كاس العالم. كاس العالم يعني واحد الكاس اللي تيخلي جميع الدول يعرفوا البلاد ديالك. حنا عرفنا، كانوا الناس كاينين شي دول ما تيعرفوش المغرب، ما تيعرفوش كرة الافريقية. القدم سفير الدولة اللي راه كاينين شي ناس تيصحابهم افريقيا العرب، تيصحابهم مازالين عايشين في الجمال وعايشين. الفن، شوف، الفن وبزاف د الحوايج اللي تزيد بها الشعوب، كتمثل بها بلادها في البلدان. عبر ذاك الفن ولا ذاك نيشان. المنتوج، الناس كتأثيرها وكتجي تزور البلاد وكتكتشف بان كاين شي حوايج différents على داك الشيء اللي هما كانوا كيعرفوا. المهم هذا message للشعب المغربي في هذا الشهر رمضان، الف مبروك. غادي نهضروا على داك السيد ديوب، هذاك يتسمى خونا مغربي. هاد ديوب هذا عنده ثلاثة ديال الجنسيات، عنده بلاد الام هي المغرب، وبلاد الاب هي السنغال، والبلاد اللي تولد فيه هي فرنسا. يعني هو جلس في البيت ديالو فكر مع من غادي يلعب الى منتخب، لقى فرنسا فيه النجوم. راه انا مني وجبت لقى النجوم غادي يلعب. هو علاش اختار المغرب ما لقاش الفرصة مع فرنسا؟ لقاش المغرب حتى هو فيه النجوم. يعني دابا هو اختار فرنسا، ما بغاش فرنسا جا للمغرب. علاش ما مشاش للسنغال؟ لقاش هو فرنسا فيها النجوم، دات كاس العالم، المغرب وصلت الربع النهائي وعرفات العرب. حاول توصل ال message باش ما يطولش الفيديو باش الناس تشوف. المهم انا غادي نختصر شوية. هاد ديوب هذا حنا محتاجينه، ما عندناش الدفاع. نيف اكرد دار العملية الجراحية، الياميق راك شفتو خرج علينا في كاس افريقيا. الدفاع دابا تصور انت يا شادي رياض اللاعب ديال البارسا اللي عيط له هذا المدرب الجديد، وتصور الياميق برا وتصور ديوب، راه غادي نديو كاس العالم ان شاء الله. ان شاء الله. وعاد جبنا بوعدي وجبنا لعيبيه top. دابا فين كاين المشكل؟ ديال واش دابا، أوروبا. المغرب غادي نهضروا على غير هاد الشخص ولا ما كاينش شي مشكل؟ غادي نختموا بالاعلان المغربي اللي تيهضر على ديوب. ما بغاوش يلعب مع الفرقة. قال لك اسيدي منافق، علاش اختار فرنسا؟ واش غنديروا بالنفاق؟ هادي راه مصلحة شوية. نديروا اسيدي منافق. مصلحة شوية هادي ما كاين شي كيسول. بعدا هذا راه جا اختار المغرب راسو. direct. ودابا يمين يامان اللي واحد النهار بغى يلعب مع المغاربة ولا مع يمين فرنسا؟ يامان راه تيلعب مع اسبانيا. هاد ديوب. هذا قال له ما نلعب مع فرنسا. غيلعب مع فرنسا. صدق. صدق الهضرة، دوز ال message باش ندخلوا التليفون. لا دابا صافي اختار المغرب. هاي. هما قال لك لا تا سمحات فيه فرنسا وعجا. هما اصلا هذاك يمين يامان دار هاد الفعايل وبغاو يجي. وصدقت لك اسبانيا ماشي فرنسا. اسبانيا يمين يامان. ديوب لي فرنسا. دابا يمين يامان اللي ما باغيش يختار المغرب وناض تيكذبه بغاو يجي، وهاد ديوب هذا اللي اختار المغرب ما بغاوش. يعني نتوما دابا نتوما اللي تديروا هاد المسالة اللي درتو دابا، وهاد الشيء اللي درتو على ديوب كدرتو على الهدف ديال السنغال من دفع عليها وماركا هذاك البيت، كره ربحنا والسنغال ما يخرجوش، يبقاو هنا في المغرب، والحكام يتهز بكراعو تبقى يبقى هنا في المغرب. فهمتي؟ يعني نتوما تمشيو وين خوال خاوي اعاده المباراة وعلاش اللعيبة يغضبوا. هاد الجري حنا كنا باغيين نكون نديروها على ديوب، كون درتوها على الهدف ديال السنغال راه ماشي بيت، كون راه نجحتو. يعني نتوما ديما غادي سبحان الله العظيم entre parenthèses. ديما سبحان الله العظيم contre المصلحة غادي ديالك. مع الكوشيه، ما تمشيوش مع اليمنية. وحنا ديوب بنين، وانتم دابا تبغيتو تمشيو للسنغال، والسنغال راه عندها مدافعين. دابا بالنسبة للسنغال، كاين من غير الكره. السنغال دخلت الحيل ديال المغاربة في الساحل زائد السنغال. نيشان. فهمتيني؟ وهاد المصلحة هادي كتعارض مع الكره ومع بزاف د الحوايج اللي ال public خاف فيها فايدنا. اما بالنسبة للدول كاينه مصالح اكثر من الكره. تنهضر معاك. كاينه مصالح. يعني هاد المصالح هي اللي كتخول السلام باش تلعب كره. متفقين؟ هذا هو علاش خص الامور ترجع للنصاب ديالها. واللي دار شي شر وبين على سيكولوجيته الشر، الشعوب شافت والعالم شاف. والعبرة بالخواتيم. كمل وطفي الفيديو باش ما يتشاف. والمهم انا شوفوا هذا السيد هذا من جا دابا اختار البلد الثاني هو المغرب على السنغال، مرحبا به. راه الحدادي دار فعايل كثر منه، وهاد يمين يامان داير فعايل كثر منه. انا كنتكم كنتو هاد الفعايل اللي درتو مع ديوب درتو مع اليمين يامان ودرتو مع الحدادي، معليش نهضر. يعني نتوما ديما سبحان الله العظيم ما فهمتش انا هاد الناس هادو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على الحبيب.